يا راكب الشذنية الوجناء عرج على قبر بالسامراء قبر سما شرفا على هامسها وعلى بساكنه على الجوزاء قبر تضمن من سلالة حيدر بدرا يشق حنادس الظلماء قبر تضمن بضعة من أحمد مو قبرها مخفي مو ما حد يعرف قبرها تبقى السلوى بأولادها الأئمة لما نشوف أضرحتهم ونشوف قبابهم فهم بضعة من بضعة رسول الله صلى الله عليه وآله قبر تضمن بضعة من أحمد حشاشة للبضعة الزهراء بعلي الهادي إلى دين الهدى والدين عاد مؤرج أرجائي يا ابن النبي المصطفى ووصيه وابن الهداة السادة الأمناء أناؤك قهرا عن مرابع طيبة وقلوبهم ملأ من شحنائه بالله يا زهر قومي ذا اليوم يا المحزون شوفي عزيزك مهرمي والسم غير لون ما مات منهم ميت بالدنيا مات عيون إلا بسم هذا مطروح ما حد شال جار الدهار وفارق عترة علي والهادي هذا بسام وهذا مغلول بالأقياد وهذا بسام جنو هذا مذبوح قلبه صادي هذا ثلاث بالعرى مطروح ما حد شال هذا ملا علي بن فايز يطرش التعزية إلى الزهرة انت وش عندك يا ملا عطية رحمك الله يا ابو يوسف قال الله يا زهرة كم جنازة من بنينك تبقى بلا موارا وشفتيها بعين السبع
سبب كل من الذي سقط جنينه ورث علينا الهضام والحسرات والنار. واحد ثلاثة أيام فوق السطح خلاه واحد على حماميل فوق الجسر ذب وما غريب الغاضري بخيل داسه كم ولد يم حسين برضو الطف مذبو. أين المنادي وإمامه؟